خذوني معاكم الجولة البيضاء، انا خذوني معاكم يا عيال، اصبروا اصبروا. السلام عليكم، هلا والله شباب، كيف حالكم؟ ما راح اطول في البداية، بس حاب اتكلم عن نقطتين سريعة. في البداية حاب اشكر كل شخص يستخدم كود CMZ يرسل لي في انستغرام ولا تويتر، شكرا لكم والله العظيم. القناة تستفيد كثير من انكم تحطون الكود، تشترون بالكود حقي بال item shop، لان قاعدين نسوي لكم فعاليات ومسابقات كثير في القناة، وان شاء الله هالشيء اللي تبغونه، فلا تنسى تستخدم كود CMZ. هذا الشيء الاول. الشيء الثاني شباب، راح نسوي giveaway، yep giveaway كبير وعيديه كبيرة، اللي هي جوال وخمس اكواد $500، كل كود $100. كيف طريقه المشاركة؟ بكل بساطة اتبع الخطوات اللي بال description، تابع حساب تحرك والعب Move to Game، وحمل تطبيقهم، وادخل ال group حقي بحيث ان نشارك اكثر واكثر بالفعاليات. دائما في جوائز يومية هناك، فاتمنى تستفيدون منها. طيب كيف طريقه السحب؟ بكل اختصار، هذا حسابي في انستغرام، روح سوي لي follow، روح حط like على الصورة اللي قدامك هذه، بعدين تعالي على الخاص ورني screenshot انك تابعت حساب Move to Game، وباذن الله راح اسحب بشكل عشوائي 6 فائزين، فائز واحد بالجوال وخمس فائزين كل واحد له $100. وبس، مشاهده ممتعة المقطع. السلام عليكم. السلام عليكم، هلا والله شباب، كيف حالكم؟ معكم ريان انس زد، ومعنا الشباب المشتركين اللي معنا بالديسكورد. طبعا للمعلومية، هذه الفعالية مو للمنتسبين، لا، لكل المشتركين. تقريبا اخر فعاليتين ثلاث فعاليات كلها المشتركين ككل. الفعالية الجاية ان شاء الله راح تكون للمنتسبين، فاللي حاب ينتسب بالقناة راح تحصل رابط بال description. شرحنا لكم الفعالية في البداية، فعالية مرة رهيبة، فكرة ال map اسطورية، قد لعبتها مع الشباب قبل لكن ما لعبتها مع المشتركين. اللي يفوز راح ياخذ skin الجولة البيضاء. الجولة البيضاء نزلت اليوم، تنسى تحط الكود CMZ اللي ظاهر لكم على الشاشة. اللي حاط هنا كود CMZ ينقز يا شباب، هنشوف. كذا نظامكم. طيب اللي نقز هو اللي بيفوز بس. يلا مشينا، خلينا نبدا. بسم الله بسم الله. اوه okay، هذه ظاهرة حقت ال وش ذي اللعبة؟ لعبة جديدة، لعبة جديدة ما قد لعبناها مع العيال ذيك المرة. okay يسار. اوه هذه حقت ال lava، floor is lava. الحق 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 الحق، هج هج هج. اول واحد راح يوصل راح يجمع نقاط، اخر واحد اوه طاح طاح. okay دوس دوس دوس. اكثر واحد راح يجمع نقاط هو اللي راح يفوز، اكثر واحد يجمع نقاط راح يفوز. لا حد يبلك احد لو سمحتوا، لا حد يبلك احد. يلا يلا يلا. okay والله قاعد تشوف ناس قاعد تموت. معلم الفول وصل مات. okay شوف اللافا طايحة تحت. okay ال lava جاية، اللافا جاية، اللافا جاية، اللافا جاية. اعلى واحد يروح فوق هو الكسبان. لا تبلك لا تبلك لا تبلك يا حيوان، لا تبلك، لا لا ايوه لا يا حيوان. اصلا عادي، اصلا عادي. شو الوسخ نايف، نايف يا وسخ. اخ والله مالك داعي يا نايف، والله مالك داعي. بس حركته حلوة، صح انها وسخة لكن حركته حلوة، من حقه. هذه اللعبة كذا، تبغى skin العب بوساخه، هذه اللعبة صراحة. اخ يا نايف. يلا نايف خذ اول نقطة اتوقع. yep نايف. اوه ما حسبت النايف، حسبت الموني، حسبت الموني. سبحان الله، من غشنا فليس منا. موني اللي كان مأفك في ال hub بشكل غلط هو اللي حسب له النقطة. هذه أولى يجمع فوق. يلا يلا يلا، جمعوا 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 جمعوا، يلا جمعوا جمعوا جمعوا، جمع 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 اللامة. يا ساتر خليتوا شيء انتم، والله ما معي الا ثنتين يا عيال. وش خليتوا لي؟ overtime. impulse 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 impulse. خذ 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 بسرعة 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 بسرعة. خذها قدامي، خذ من قدامي. اخذت واحدة، 4. والله فشيلة، والله فشيلة، ما معي الا 4 عيال، الناس واصلة 9. يا الله بسرعة بسرعة. اوف واحد جاب 10. KL خذ المركز الاول. طيب هذه وش؟ اوه هذه مطبق مطبق مطبق. تعوذ من الشيطان يا عيال، تعوذ من الشيطان يا عيال، تعوذ من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، السلام عليكم. wow okay انا انحشرت. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب. مع السلامة حبيبي. السلام عليكم Black Knight، السلام عليكم. يلا هيا. okay في ناس واجد ماتوا. حط واحدة هنا، حط واحدة هنا، هذه خلينا نهوش لها. حط واحدة هنا، واحدة هنا. كم باقي الحين؟ باقي 2، باقي واحد ثاني غيري بس ما ادري وينه. لا يكون جوا. وينه؟ هذا هو ابلع. الله. المركز الاول، ما زلت في الصدارة انا. خلينا نبدا نشوف وش اللعبة هذه. هذه وش ذي؟ اوه بس بتذكرت ذي وش هي؟ لا اوه هذه okay TNT رم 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 رم. يا الهي يا ساتر، وش اللي صار؟ ابي اعرف وش اللي صار، ما ادري وش اللي صار يا حبيبي. اوه في جوانب، انا كنت قاعد في النص. سطح جت واحدة. اوه 5 HP، 5 HP، 5 HP. ارمي عليه ارمي عليه بيموت. اوه okay جنب بعض جنب بعض جنب بعض جنب بعض. هج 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 هج. ما توصل ما توصل، لازم تقربوا. over time over time over time. بيموت بيموت موت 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 موت. الله، مين فاز؟ درفت، skin درفت فاز. معلم الفول وصل، هو اللي فاز. Damn يا عيال، كل واحد عنده نقطة الحين، ما حد متعدي بالنقاط على اساس يضمن ال skin. اوه هذه لعبتي، هذه لعبتي. عيال كلنا نروح على بلاك نايت، طبوا عليه. ما ادري ليش قلت كذا، ابغى يروح عني ال pressure شوية. لا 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 لا، نمزح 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 نمزح. okay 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 يا عيال، تعوذ من الشيطان يا عيال، تعوذ من الشيطان. Okay بعدين هنا، wow اذا طحت بتموت، اذا طحت بتموت. لا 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 لا، اذا طحت بتموت، اذا طحت بتموت. يا ربي وانت ربي، one block jump. Okay GG GG. لا والله ما في امكان. قهر، مين فاز؟ انا الثاني. حلو حلو، علاوي فاز. شوف النقاط يا عيال، كل واحد عنده نقطة واحدة بس. Okay شوف النقاط، كل واحد عنده فوزة واحدة، 5 راوندات كل واحد فاز فوزة واحدة. اوه هذه رهيبة، هذه رهيبة. Okay okay okay، السلام عليكم السلام عليكم. اكثر واحد يقعد في النص هو الفايز، اكثر واحد يقعد في النص هو الفايز. Okay السلام عليكم السلام عليكم. لا وخري موزة. السلام عليكم السلام عليكم يا عيال، وخر عني. دقيقة دقيقة موزة، اطلع شوي. خليك في النص، خليك في النص. لا لا تسحب يا مرعى، وخر يا موزة. والله يا واحد سطح. اوه انا تسطحت والله. خليني بسطح لي واحد، سطح لي واحد ثاني، سطح لك واحد ثالث، سطح لك واحد رابع. Okay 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 okay، وخر وخر وخر. خليني اسطح هذا. اوه مين فاز؟ في واحد فاز already. ايفل فاز. شوفوا الفوزات يا عيال، كل واحد عنده فوزه واحدة. يا الله، ما حد راضي يفوز فوزه ثانية عشان يصير الاول، ما حد راضي. المشكلة ال map على راوندات معينة، الظاهر 7 راوندات وينتهي. نشوف هذه اللعبة وش هي. اوه هذه اي من فوق، اي من فوق. Okay fight، بسم الله. السلام عليكم. Okay skin دريفت. والله ال aim ضايع يا عيال. Okay skin دريفت، لا حقي يا اخي، حرام عليك. لا اوه يا الموزه. Okay السلام عليكم. هذه ماتت بعد، حلو. Okay مين ذا اللي يطلق علي؟ لا لا وخر عني. Okay اوه يا ملحم، لا حرام، كيل ذبحني قهر. هي على الذبحات اتوقع الذبحات. Okay نايف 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 تدمج. Okay فايزي بيموت، نايف نايف بيموت، نايف والله نايف ذبح واحد. اوه فايزي ونايف، فايزي وعبود ونايف كلهم اعلى ناس. باقي اثنين، باقي اثنين، فايزي وعبود اتوقع. كمان كمان كمان، over time over time. اطلق اطلق، ايش تسوي؟ اوه okay okay okay. اوه you placed four. مين الاول الحين؟ عبود. الا والله عبود، عبود الاول. Okay عبود، صح ان كلهم فوق، كلهم نفس النقاط، لكن score يفرق 84 عنده. فالف الف مبروك عند عبود، عبود المركز الاول في ال game الاول. يبغى لنا game ثاني صراحة، ما يكفي، يبغى لنا game ثاني. راح اتواصل مع عبود، راح نعطيه جائزته skin جولة البيضاء. بنلعب game ثاني بنشوف مين الشخص الثاني اللي راح يفوز. يا ويلكم يا عيال، كل واحد له فوزه، ما نبغى يلا نبغى كل واحد عنده فوزتين ثلاث. هذه وشي؟ اوه هذه نسيت والله، ما ادري وشي. هنا هنا والله ما ادري. Take cover، اي والله take cover take cover take cover موزة take cover. شلون هذه ما ماتت؟ Okay طيب وش بعد؟ Take cover مرة ثانية. Okay take cover مرة ثانية. اوه هناك هناك يا عيال، هناك يا فاهين. شلون ما متنا؟ وش ذا الكذب؟ وش ذا الكذب؟ وش ذا اللعبة الغريبة؟ Take cover، ما حد يموت. ايش السالفة؟ هناك هناك هناك. Take cover، امطرت. اوه في واحد مات اخيرا. طيب okay خلنا هنا خلنا هنا. وش الغش؟ والله غش. اوه واحد مات، كفو، هلا والله ابلع. اوه اوه لا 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 لا. Wow اوه يلي ماتوا يا ساتر. Take cover بسرعة، وخر وخر وخر، لا اتبلك يا ورع. هذا وانت تعطيني قلوب بداية ال game يا رب. أوه أوه. Okay نخرب عليهم. وينها وينها؟ عندي خرب عليهم خرب عليهم خرب عليهم خرب عليهم. Okay موت واحد. السلام عليكم. اسمع خلينا نصير اصدقاء. اوه مات. وشلون مات؟ فزت انا، باقي واحد. مين باقي؟ المفروض انا فزت خلاص. اتوقع انا فزت. القم انتوا يا القم القم، فزت خلاص. القم. قيم لعبكم 3 من 10. okay best. الاول 13 score. اي score يفيد عبود يا عيال، اللي فاده score في النهاية. شفتوا يوم تعادلنا فاده score، ف score يفيد. لا احد يضمن يقول خلاص بموت، لا جيب score زيادة. okay اوه يا عيال هذه hunting rifle، hunting rifle. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب. السلام عليكم، السلام عليكم فايزي. اوه والله نتفت من كيل. okay كيل ونايف وموني كلهم 10 نقاط. اوه شافه شافه، headshot headshot. okay خايفين من بعض. اوه اوه بسرعة، كفو وحش عليك، وحش وحش عليك وحش. شوفوا score كيل هو الاول متصدر لان ال score حقه عالي، بس اللي فاز قبل شوي نايف. okay الزبدة العبرة في الخواتيم، بعد 7 راوندات يبين. اوه هذه امشوا على اللي قدامكم، ارجعوا ورا يسار يمين، انتم عاد تعرفونها. okay حلو، والله اني قاعد اسويها، المفروض يعطوني نقاط حرام عليهم. كمان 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 يا عيال، ال score مهم، ال score مهم. اوف نايف كيف 17 يا عيال، نايف ذا معرق. overtime كمان، والله اني نزلت تحت حرام عليكم. 7 ثواني 7 ثواني، لا كيل هو اللي متعدي، كيل هو اللي متعدي، damn. wow والله كيل داعس يا عيال، كيل هو اللي متعدي الحين 26 score قبل شوي. اي هذا ال round الرابع من اصل 7. يلا اوه هذه يا عيال اطلقوا على الحروف اللي تطلع لكم فوق. وين؟ لا مو الحين تطلق يا فاهي. P وين P؟ هنا. okay لا تطلقون كذا يا عيال، مو كذا تطلقون، اطلقوا على الحرف. ايش السبراي هذا؟ يا عيال هدي شوية يا عيال، ما تطلقون والله مو مصلحتكم والله. شوف كيف يطلقون. الله يا عيال لا تسوون سبراي، غلط عليكم غلط. وخر انت ثاني وخر. okay شوفوا انا كيف عندي 4 نقاط، لانكم انتم قاعدين تطلقون بعشوائيه. فزت عليكم يا فاهين. عندي 2 wins، انا اللي بفوز، انا بفوز ب skin جولة البيضة. الواحد ماخذها عرق قبل شوي يطلق بشكل عشوائي. هذه وش هي؟ هذه بعد floor is lava؟ لا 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 لا، شلون متنا؟ يقطع ام الجنب الفتيك الخايس، حرام. شوف ذا بعد مات قدامنا قهر. شوفوا اللي بيروح في البداية ايفل، سوي حركة نايف، سوي حركة نايف يا ايفل، صدقني بتفوز. بكيفك عاد انت ورايك يعني، بس اذا بتسوي حركة نايف ال game الاول بتراك بتفوز. احنا قبل شوي استعجلنا كلنا عشان نسوي حركته، بس جبنا ام العيد. والله يا جان جنب فتيك خايس. يلا يا وحش، يلا نصيحة بس بس بكيفك بس، ايوه بس. انت على احسن لك، انت على احسن لك. يقطع ام الوساخه، يقطع ام الوساخه. بيموتون بيموتون. اوه ماتوا. والله وساخة. حتى الان المركز الاول عندي فوزين، اللي بيعادلني الحين بيجيب فوزين ويتعدى الباقيين هو اللي راح يفوز. غير كذا راح ناخذ المركز الثاني على طول، راح نعطيه skin نجوله البيضة. اوه الحين عيال اضربوا كل شيء ما عدا البنفسجي، البنفسجي لا تضربونه، البنفسجي لا تضربونه، صدقوني يا عيال البنفسجي لا تضربونه. okay يا كثركم يا كثركم يا عيال، يا كثركم انتم. اصبر خلونا شوي، خلونا شوي. okay ضربت بنفسجي بالغلط. okay حتى الان لا لا لا, لا بالغلط. بنفسجي لا تضربونه، نصيحة لا تضربونه يا فاهين، ما قلت تضربوه. حقي هذا حقي. اذبح هذا. اوه مين الاول؟ يا رب انا. yes 3 فوزات يا عيال، ما في امل احد يفوز علي الحين، خلاص اعطيناكم جوكم في ال game الاول، ال game الثاني لعبتي. ايش فيني قمت اعيط. يلا يلا. اوه السباق، السباق رهيب. اوه لا هذا سباق okay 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 هذه ما ادري كيف نظامها، بس درعم درعم. لا لا، يقطع ام ال glitch يا عيال. فوزوني فوزوني، خذوني معاكم يا عيال، خذوني معاكم. الجولة البيضاء انا، خذوني معاكم يا عيال. اصبروا اصبروا، اركض اركض اخوي عامر. okay okay، ما ادري ايش قاعد يصير، بس بسرعة بسرعة بسرعه. في ثلاث جزمات هناك، اللي ياخذها هو الفايز الظاهر. بسرعة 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 بسرعه. player has finished. يلا الحق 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 الحق، باقي واحده، اخر واحده، خذها. يا الله، victory. KL الثاني، KL المركز الثاني. okay، الف الف مبروك العبود. KL هم اللي يستاهلون بصراحه، ما شاء الله، يعني مرة داعسين في اللعبه. فراح نتواصل ان شاء الله معاهم، راح نعطيهم جوائزهم باذن الله. ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع هذا، لا تقصرون معنا باللايكات. اشوفكم على خير ان شاء الله، مع السلامه.